واش الاخوان، مرحبا بكم تحسينه جديده. اليوم غادي نجبد لكم واحد التحسينه ساهله يمكن المبتدئين يديروها. المهم اول حاجه تدير ال zéro، تبع عليها الواحد، من بعد تدير ثلاثة بهاد الطريقه. الاخوان ديما الخطيف، هاد الحسنه طالعه افقيا. المهم بعد ما درنا ثلاثة حنا نازلين تاني، غنديرو دابا الجوج. المهم غديروا ليها الجوج الاخوان، من بعد الواحد ونص، بهاد الطريقه هادي، الطريقه ديال الخطيف الاخوان. دابا الواحد تنهرسو داك الخط اللي خلات لي بين الجوج والواحد بالجنب ديال ال tondeuse. من بعد غنديرو ال zéro ونص فوق الخط التحتاني كاع. صافي غنديرو ال zéro والجنب ديال ال tondeuse غنهرسوه مزيان الاخوان. صافي غنقادو ليه ال tour بماكينه صغيره، غنحاولو نديرو زاويه قائمه الفوق ديما كما العاده. صافي ندوزو ليه ال tour دوراي من القدام الاخوان، وهذه هي النتيجه الاخوان.